السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني المشاهدين، هذا انفرتر بيعطيني 220 فولت و3.7 كيلو وات الاستطاعة تبعه. طبعا هذا الانفرتر بيشغل لي غطاس بحدود الاستطاعة هي 3.7. شو مشكلة هالانفرتر؟ مشكلة الانفرتر انه صار في قصر على الخرج، صار في قصر على الخرج، مما أدى إلى ضرب ترانزستورات القيادة. ترانزستورات القيادة. طبعا في عنا ينقسم الانفرتر إلى 3 أقسام. القسم الأساسي هون مثل ما شايفينه على الكبلة، هذا القسم المعالج وقسم التحكم والكنترول. القسم الآخر وهذا هو البورد. البورد هذا هو البورد والأقطاب. القسم هذا هو هو مرحلة الخرج ومرحلة التكبير، الجهد اللي بدنا ناخذه من الألواح إلى الخرج. عندي هذا البورد، هذا هو البورد الباور اللي مثل ما قلنا أول واحد. والباور الكارت الرئيسي والأساسي هو عبارة عن ترانزستورات القيادة، ترانزستورات التكبير، وهاي هون تتألف المجموعة من 7 ترانزستورات. هدول الترانزستورات نتيجة القصر تم التلف تم العطل فيهم، فتم استبدالهم. إذا شايفين في عنا الترانزستور الأول، الترانزستور الأول، الترانزستور الثاني، الثالث، الرابع، وأيضا في عندي 3 ترانزستورات بالمقابلهم تم استبدالهم، وبالتالي اشتغل الانفرتر بشكل جيد. الآن سنقوم بعملية تطبيقه ونعملكم عملية فحص من الخارج. كيف عملية فحصه من الخارج وأحدد العطل بدون ما أنا فك بدون ما أفك، قبل ما أفك وأعرف شو المشكلة العطل. نتابع. إذا عدنا إليكم. نحن قبل ما نبلش بعملية البرمجة وعملية الفحص راح بس أحكي شغلة عن الترانزستورات المستخدمة في هذه الانفرتر. هاي الترانزستورات هي من نوع الاي جي بي تي. هي دمجوا البي جي تي مع اجزاء الموسفيت ودمجوا التقنيتين مع بعضهم، فصار عندي الترانزستور الموسفيت. هذا هو الترانزستور الموسفيت. عملية فحص الترانزستور الموسفيت هو عندي السي والاي والجيت. هلا بين الاي والسي راح يعطيني قيمة عالية اذا حطيت القطب السالب عليه. اذا بدلت اعطيت نبضة انا 3 فولت، اعطيت نبضة 3 فولت، فاذا هو راح يعمل عملية شحن لهالترانزستور الموسفيت، وبيعطيني قيمة على السي. بيفتح الترانزستور بيعطيني قيمة. فهاي بأبسط ما يكون. طبعا قبل ما بلش انا في خطوات، لازم اول شيء تفريغ الشحنات ما بين الجي والاي بالمصن بايدي او باي مادة ثانية. وضع القطب السالب على الاي والقطب الموجب على السي بيعطينا شو؟ قيمة عالية. نبقي القطب السالب على الاي ونعطي نبضة على الجي، فشو بيسوي؟ بصير عندنا بيعطينا ايضا بيعطينا قيمة بيشحن الموسفيت. هاي العملية هاي وقت انا اعطينا على الاي واعطيناه نبضة على الجيت بيشحن الموسفيت. نعيد القطب الموجب على السي بنلاقي فيه قيمة. طبعا هاي الترانزستورات الكبيرة بحاجة إلى نبضة. ما بيستطيع من الافومتر انه ياخذ هالشحنة. فنحن شو بنسوي؟ بنوصل خط على الاي ارضي، وعلى على البوابة بنعطيها 3 فولت. قام بيفتح الترانزستور. قام نرجع بالمقياس على السي بنلاقي فيه عندي قيمة. طبعا احنا هون هلا الان هيك هاي الملاحظة اللي كنت بدي احكيها. عندي انا هون وصلنا نحن الان الخطين على الار وعلى الاس لحتى نختبر. طبعا انا ما عندي الواح هون اقدر استطيع انا وصلها، فانا بعطيه مباشرة جهد خارجي من منبع خارجي. طبعا للضمان وللحماية اكثر انا وصلت خط سيري
مباشرة إذا شفنا خط سيري مشان نتأكد إنه الأمور تمام. فإذا ملاحظين هاي هو خط السيري، وصلنا مباشرة مشان إنه عملية الأمان. طبعا أنا وعدتكم إنه أنا كيف بدي عملية الفحص الدقيق للانفرتر إذا في حال عندي مشكلة، صار في مشكلة. نضع الافومتر على وضع الديود او وضع الاوم، ونثبت القطب السالب على الناقص بي، نثبت القطب السالب على الناقص بي، ونقيس على الار، نقيس على الار بيعطيني جهد، بيعطيني مقاومة، عفوا بيعطيني مقاومة. هاي ثبتنا على الار، فبيعطيني قيمة بحدود 444. ايضا اذا نقلنا على القطب الثاني بنلاحظ انه نفس القيمة. ايضا هون عند اليو والفي بيعطيني تقريبا 0. قيمة صغيرة ايضا على الدبليو. اذا هاي هي طريقة الفحص السريع. نعيد نضع القطب على القطب الموجب السالب، نقيم القطب السالب بتاع الألواح على القطب الموجب بتاع الألواح، ونعيد الفحص. شايفين عطانا قيمة 6.77 تقريبا، 678. أيضا على الدبليو 268. إذا انتقلنا على الإس، إذا انتقلنا على الإس عطانا قيمة 267. على الآر 743. إذا بالنسبة للإنفرتر هو يعمل بشكل جيد. الآن أنا رح وصل التيار الكهربائي، رح وصل إذا بدأ الانفرتر بالإقلاع، أعطاني التردد 50 هرتز. انتقلنا بالسهمين هون ل B2، أعطاني الفولت 0، طبعا ده ما في خرج لأن أنا ما شغلت. B3 اللي هو الأمبير، وB4 هو جهد الألواح، تمام، اللي هو أعطيني 241 فولت. الآن عملية التشغيل، قبل ما نفوت عملية التشغيل، كيفية عملية برمجته. نضغط على المنيو هون، ضغطنا على المنيو أعطاني به 0. أنا البارامترات اللي أنا بدي برمجها اللي هن B301 وB5 شحطة 11 وB7 صفرين وB7 صفر 2 وB24 وB25. الآن رح نحكي كل وحدة شو بتعني. الآن أنا B0، أنا بدي B3 عن طريق المقاومة، عن طريق الأسهم ننتقل إلى B3 وأنتر. إذا أنا هذا عملية الاختبار راح نقول له ستوب. B3 انتر. أنا بدي B3 0 1 بالأسهم، هذا 0 1 انتر. طبعا القيمة هي 11 بنت 1. بنتقل للخانة اللي بعدها واعطيها 11 وانتر. بنتقل اللي بعدها B5. اذا B5 هاي B5 انتر. انا بدي انتقل على B11 B5 11 انتر. القيمة هي 0 صحيحة.
هاي هون خلصت من بي 511، انتقلت على البي 7. بي 7 هاي انتر. بدي انا بي 7 صفر، بي 7 7 0 0 هي لازم تكون القيمة هي 2 صحيحة. اذا هون صحيحة البرمجة. ننتقل على البي 7 0 2. بي 7 0 2 هاي انتر. القيمة لازم تكون هي 7 صحيحة. اذا انتهينا منها. ننتقل على عندي هذا الأهم الملحوظة اللي هي الجهد، الجهد الأدنى والجهد الأعلى للألواح، اللي هو بي 24. هاي بي 24 انتر. انا هون حاططها 280. انا بدي اشوف انا الوضع عندي قديش جهد الالواح، قديش جهد الادنى، وبحسن بالعملية. الآن انتهيت منها، عملت انتر، انتقلت للبي 25 وهو الجهد الأعلى. بين الجهد ال 24 وال 25 بحدود 60 فولت لازم يكون. طبعا هنيك 280 و 60 هدول هن. هاي انتر. والآن بطلع من البرمجة بالمنيو نفسها. اعطاني التردد 50 وبعمل عملية تشغيل هي الاف دبليو دي. شغلنا الآن عم يرتفع التردد. تمام. انتقلنا على بي 1 0، على بي 2 هو عطيني الخرج 44، على بي 3 امبير ما في، والفولت بدأ هو 236 الجهد المعطى. أعزائي المشاهدين، هيك بنكون وفينا نوعا ما الشرح عن هالانفرتر. اللي بيحب يستفيد او بيحب هذا يراسلنا ويحط تعليق على الفيديو، ونحن جاهزين لأي شغلة بيحتاجها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.